هل تساءلت يوما لماذا يكد البعض طوال حياتهم في العمل الشاق ويبقى حالهم كما هو، بينما يبدو أن الآخرين يملكون مغناطيسا يجذب الثراء والفرص؟ هل المال مجرد حظ، أم أن هناك شفرة عقلية يمتلكها الناجحون؟ اليوم سنغوص في جوهر الإنسان لنكشف لكم أسرار الكتاب الذي غير حياة الملايين وصنع ثروات عائلات بأكملها. فكر وازدد ثراء، لنابليون هيل. بأسلوبنا المعتاد، واضح وهادئ وعملي، لن نقدم لك مجرد نصائح عابرة، بل سنستخرج لك الجواهر التي استغرقت من المؤلف 20 عاما من البحث في حياة أنجح الشخصيات في التاريخ. سنكتشف معا كيف أن الثراء لا يبدأ من العمل البدني الشاق أولا، بل يبدأ من قوة العقل وقوة الرغبة المشتعلة. تذكر دائما أن ما يدركه ويؤمن به العقل يمكنه تحقيقه. ابقى معنا لنهاية هذا الكتاب الصوتي، لأننا سنشرح لك الخطوات 13 العملية التي ستحول أفكارك إلى ذهب وحقيقة ملموسة في واقعك. إذا كنت تبحث عن رحلة حقيقية نحو الحرية المالية والنمو الشخصي، فلا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس لتصلك جواهر المعرفة القادمة. الفصل الأول: الرغبة، نقطة الانطلاق نحو الثروة. كل إنجاز عظيم في هذا العالم بدأ بفكرة، لكن ليس أي فكرة، بل فكرة تحولت إلى رغبة مشتعلة لا تنطفئ. في هذا الفصل يضع لنا نابليون هيل حجر الأساس لكل نجاح مالي أو شخصي: الرغبة القوية. لكن دعنا نكون واضحين، الرغبة التي يتحدث عنها ليست مجرد أمنية عابرة تقول فيها أتمنى أن أصبح غنيا، ثم تعود إلى حياتك اليومية وكأن شيئا لم يكن. الرغبة الحقيقية هي تلك التي تسيطر على تفكيرك، توقظك صباحا وتدفعك للعمل حتى في أصعب الظروف. إنها الرغبة التي لا تقبل التراجع. ولكي يشرح هذه الفكرة، يروي نابليون هيل قصة شاب يدعى إدوين بارنز، كان يحلم بالعمل مع المخترع العظيم توماس إديسون. لم يكن لدى بارنز مال ولا علاقات ولا أي فرصة واضحة، لكن كان لديه شيء واحد فقط: رغبة لا تقهر. قرر أن يذهب إلى إديسون ليس كموظف عادي، بل كشريك في العمل. قد يبدو هذا جنونا، لكنه بالنسبة له كان هدفا واضحا. بدأ العمل في البداية بوظيفة بسيطة جدا لا علاقة لها بحلمه، لكن داخله لم يتغير. كان يرى نفسه شريكا قبل أن يصبح كذلك في الواقع. ومع مرور الوقت جاءت الفرصة، واستطاع أن يثبت نفسه ليصبح بالفعل شريكا مع إديسون. ما الذي جعل هذا الحلم يتحقق؟ لم يكن الحظ، بل الرغبة المحددة والواضحة. وهنا يقدم لنا نابليون هيل خطوات عملية لتحويل الرغبة إلى واقع. أولاً، حدد هدفك بدقة. لا تقل أريد المال، بل قل أريد كذا من المال. الغموض هو عدو النجاح. ثانياً، حدد ما الذي ستقدمه في المقابل. النجاح لا يأتي مجاناً، بل هو نتيجة قيمة تقدمها. ثالثاً، ضع موعداً زمنياً. الهدف بدون وقت مجرد حلم مؤجل. رابعاً، اكتب خطتك. حتى لو لم تكن مثالية، ابدأ بخطة واضحة. خامساً، كرر هدفك يومياً. اقرأه صباحاً ومساءً، وتخيل نفسك وقد وصلت إليه. هذه الخطوات تبدو بسيطة، لكنها قوية بشكل لا يصدق إذا التزمت بها. السر ليس في معرفتها، بل في تطبيقها. هناك فرق كبير بين من يتمنى النجاح ومن يقرر تحقيقه. الشخص الذي يتمنى ينتظر الظروف المثالية، أما الشخص الذي يقرر فيخلق الفرص بنفسه. الرغبة القوية تغير طريقة تفكيرك، تجعلك ترى الحلول بدل المشاكل، تدفعك للاستمرار حين يستسلم الآخرون، تجعلك تتحمل الفشل لأنك تراه خطوة نحو النجاح لا نهاية الطريق. لكن انتبه، الرغبة وحدها لا تكفي إذا لم تكن مدعومة بالفعل. يجب أن تتحول هذه الرغبة إلى خطة، وهذه الخطة إلى عمل يومي مستمر. قد تواجه صعوبات،
قد تفشل مرات عديدة، لكن إذا كانت رغبتك حقيقية فلن تتوقف. وهنا يكمن الفرق الحقيقي بين الناجحين وغيرهم. الناجحون ليسوا أذكياء دائما، لكنهم أكثر إصراراً. وفي النهاية يترك لنا هذا الفصل رسالة واضحة: إذا كنت تريد أن تغير حياتك فابدأ بتغيير مستوى رغبتك. اجعل هدفك واضحاً، اجعله قوياً، اجعله جزءاً منك، لأن كل شيء يبدأ من هنا، من فكرة تتحول إلى رغبة ثم إلى واقع. لكن هل الرغبة وحدها كافية لتحقيق النجاح؟ ماذا لو كان لديك هدف واضح لكنك لا تؤمن بقدرتك على تحقيقه؟ في الفصل القادم سنكتشف القوة الخفية التي تحول الرغبة إلى حقيقة. إنها قوة الإيمان. الفصل الثاني: الإيمان، القوة التي تحول الرغبة إلى واقع. في الفصل الأول تعرفنا على أن كل إنجاز يبدأ برغبة قوية. لكن دعنا نطرح سؤالاً مهماً: ما فائدة الرغبة إذا كنت في داخلك لا تؤمن أنك قادر على تحقيقها؟ هنا يأتي دور المبدأ الثاني في كتاب فكر وازدد ثراء، وهو الإيمان. يرى نابليون هيل أن الإيمان ليس مجرد شعور، بل هو حالة ذهنية يمكن صناعتها وتطويرها والتحكم فيها. الإيمان هو الجسر الذي يربط بين ما تتمناه وما تحققه فعلياً. بدون إيمان تبقى الرغبة مجرد فكرة جميلة لا تتحول أبداً إلى واقع. لكن السؤال الأهم هو: كيف يمكننا أن نؤمن بشيء لم يحدث بعد؟ الجواب يكمن في فهم قوة العقل الباطن. عقلك الباطن لا يميز بين الحقيقة والخيال، بل يصدق ما تكرره عليه باستمرار، خاصة إذا كان مصحوباً بمشاعر قوية. وهنا يظهر مفهوم التلقين الذاتي الذي سنتعمق فيه أكثر في الفصل القادم، لكنه يبدأ من هنا، من الإيمان. إذا كنت تكرر لنفسك يومياً: أنا فاشل، لا أستطيع، هذا صعب، فماذا تتوقع أن تكون النتيجة؟ عقلك سيصدق وسيتصرف على هذا الأساس. لكن إذا بدأت في تكرار عبارات مثل أنا قادر، أنا أستحق النجاح، أنا في طريقي لتحقيق هدفي، فمع الوقت سيبدأ عقلك في تصديق هذه الأفكار وسيبحث عن طرق لتحقيقها. الإيمان لا يأتي فجأة، بل يبنى بالتكرار، تماما مثل العضلة، كلما دربته أصبح أقوى. نابليون هيل يؤكد أن الأشخاص الناجحين لا يولدون بثقة خارقة، بل يطورونها من خلال برمجة عقولهم. خذ لحظة وفكر: كم مرة شككت في نفسك؟ كم مرة قلت لا أستطيع قبل أن تحاول حتى؟ هذا الصوت الداخلي هو أكبر عدو لك، وإذا لم تتحكم فيه سيتحكم بك. الإيمان الحقيقي يعني أنك ترى النجاح في داخلك قبل أن تراه في الواقع، يعني أنك تستمر حتى عندما لا توجد نتائج فورية، يعني أنك تثق في الطريق حتى لو لم يكن واضحا بالكامل. ولكي تطور هذا الإيمان يقترح الكتاب خطوات عملية. أولا، استخدم العبارات الإيجابية يوميا. كرر أهدافك بصوت عال وكأنها تحققت بالفعل. ثانيا، اربط الهدف بالمشاعر، لا تكتفي بالكلمات، بل اشعر بالفرح، بالفخر، بالحماس. ثالثا، تجنب السلبية، ابتعد عن الأشخاص الذين يقللون منك أو يزرعون الشك فيك. رابعا، تصور النجاح، تخيل نفسك تعيش الحياة التي تريدها بكل تفاصيلها. هذه التمارين قد تبدو بسيطة، لكنها تحدث تغييرا عميقا في عقلك، ومع الوقت ستلاحظ أن أفكارك بدأت تتغير، ثم أفعالك، ثم نتائجك. الإيمان هو البداية الحقيقية لكل تحول. بدونه ستتراجع عند أول صعوبة، لكن معه ستستمر مهما كانت التحديات. تذكر دائما: العالم الخارجي هو انعكاس للعالم الداخلي. إذا كنت ترى نفسك ضعيفا فستتصرف كأنك ضعيف، وإذا كنت ترى نفسك ناجحا فستبدأ في اتخاذ قرارات تقودك للنجاح. وهنا يكمن السر الذي لا ينتبه له الكثيرون. النجاح لا يبدأ من الخارج، بل من الداخل، من فكرة تتحول إلى إيمان ثم إلى واقع ملموس. لكن كيف يمكننا برمجة هذا الإيمان داخل عقولنا بشكل عملي ومستمر؟
كيف نجعل الأفكار الإيجابية تترسخ داخلنا وتتحول إلى قوة حقيقية. في الفصل القادم سنكتشف أداة قوية جدا تستخدم لبناء العقلية الناجحة خطوة بعد خطوة، إنها قوة التلقين الذاتي. الفصل الثالث: التلقين الذاتي، برمجة العقل لتحقيق النجاح. بعد أن فهمنا في الفصل السابق أن الإيمان هو القوة التي تحول الرغبة إلى واقع، يبقى السؤال الأهم: كيف نبني هذا الإيمان داخلنا بشكل مستمر؟ كيف نتحكم في أفكارنا بدل أن تتحكم فينا؟ هنا يكشف لنا نابليون هيل عن أحد أخطر وأقوى الأسرار في كتاب فكر وازدد ثراءً، وهو التلقين الذاتي. التلقين الذاتي ببساطة هو العملية التي من خلالها تغذي عقلك بالأفكار التي تريد أن تتحول إلى واقع. إنه الجسر بين أفكارك الواعية وعقلك الباطن. ولكي تفهم قوة هذا المبدأ، تخيل أن عقلك الباطن يشبه أرضاً خصبة. أي فكرة تزرعها فيه ستنمو، سواء كانت فكرة إيجابية أو سلبية. إذا كنت تكرر لنفسك أنا لا أستطيع، أنا فاشل، لن أنجح، فأنت تزرع بذور الفشل دون أن تشعر. ومع الوقت ستتحول هذه الأفكار إلى معتقدات، ثم إلى أفعال، ثم إلى نتائج. لكن الخبر الجيد هو يمكنك تغيير كل هذا فقط بتغيير ما تكرره على نفسك. التلقين الذاتي ليس مجرد كلمات، بل هو مزيج من التكرار زائد المشاعر زائد الإيمان. كلما كررت فكرة معينة وربطتها بإحساس قوي، كلما ترسخت في عقلك الباطن بشكل أسرع. وهنا يكمن السر. نابليون هيل يؤكد أن معظم الناس يستخدمون التلقين الذاتي بشكل سلبي دون أن يدركوا ذلك. هم يبرمجون أنفسهم على الخوف والشك والفشل، ثم يتساءلون لماذا لا ينجحون. لكن الأشخاص الناجحين يفعلون العكس تماماً. هم يختارون أفكارهم بعناية ويكررونها حتى تصبح جزءاً من هويتهم. ولكي تطبق هذا المبدأ بشكل عملي، إليك الطريقة. أولاً، اكتب هدفك بوضوح، ليس فقط ما تريد تحقيقه، بل لماذا تريده. ثانياً، حول الهدف إلى عبارة قوية، مثلاً: أنا أحقق دخلاً شهرياً قدره كذا، وأنا أشعر بالفخر والسعادة. ثالثاً، كرر هذه العبارة يومياً، مرتين على الأقل، صباحاً قبل بداية يومك ومساء قبل النوم. رابعاً، استخدم المشاعر، لا تقرأها بشكل آلي، بل عشها وكأنها حدثت بالفعل. تخيل التفاصيل، الإحساس، الحياة التي تعيشها بعد تحقيق هدفك. خامساً، استمر حتى لو لم ترى نتائج مباشرة. العقل يحتاج وقتاً ليتغير، لكن عندما يتغير كل شيء يتغير معه. التلقين الذاتي ليس سحراً، لكنه علم يعتمد على كيفية عمل العقل. كل فكرة تكررها تصبح أقوى، وكل فكرة تهملها تضعف. لذلك السؤال ليس هل تستخدم التلقين الذاتي، بل هل تستخدمه لصالحك أم ضدك؟ انتبه جيداً لأفكارك اليومية، لأنها ليست مجرد أفكار، بل أوامر تعطيها لعقلك، وما يعطيه عقلك يحاول تحقيقه. قد تقول: لكنني لا أشعر أنني أصدق هذه العبارات. وهذا طبيعي في البداية، لأنك تحاول تغيير برمجة قديمة ربما استمرت لسنوات. لكن مع التكرار سيبدأ الشك في الاختفاء، وسيحل محله الإيمان. وهنا تبدأ المعجزة. ستلاحظ أنك أصبحت أكثر ثقة، أكثر تركيزاً، أكثر إصراراً، وستبدأ في اتخاذ قرارات مختلفة تقودك نحو أهدافك. التلقين الذاتي هو الأداة التي تستخدمها لإعادة كتابة قصتك. بدل أن تكون ضحية لأفكارك، تصبح أنت من يختارها. لكن هل يكفي أن نؤمن ونكرر الأفكار الإيجابية دون أن نمتلك المعرفة الناجزة؟ ماذا عن المهارات، عن التعلم، عن التخصص؟ في الفصل القادم سنكتشف لماذا لا تكفي الرغبة والإيمان وحدهما، وسنتحدث عن عنصر أساسي في طريق النجاح، وهو المعرفة المتخصصة. الفصل الرابع: المعرفة المتخصصة، المفتاح الحقيقي للقيمة.
بعد أن تحدثنا عن الرغبة والإيمان والتلقين الذاتي، قد يبدو أن النجاح مجرد مسألة تفكير إيجابي، لكن الحقيقة أعمق من ذلك بكثير. هنا يأتي نابليون هيل ليؤكد على مبدأ مهم في كتاب فكر وازدد ثراء: المعرفة وحدها لا تكفي، لكن المعرفة المتخصصة هي التي تصنع الثروة. ما معنى هذا الكلام؟ ببساطة، ليس المهم أن تعرف كل شيء، بل أن تعرف الشيء الصحيح في الوقت الصحيح وتستخدمه بذكاء. هناك الكثير من الأشخاص الذين يملكون معلومات عامة في مجالات متعددة، لكنهم لا يحققون نتائج حقيقية. وفي المقابل، نجد أشخاصا يملكون معرفة عميقة في مجال واحد ويحققون نجاحا كبيرا. الفرق هو التركيز. المعرفة العامة تجعلك مثقفا، لكن المعرفة المتخصصة تجعلك مطلوبا. وفي عالم اليوم، القيمة هي كل شيء. إذا كنت تريد أن تنجح، يجب أن تسأل نفسك: ما القيمة التي أستطيع تقديمها؟ وما المهارة التي تجعلني مميزا عن الآخرين؟ نابليون هيل يشير إلى نقطة مهمة جدا: الناجحون لا يعتمدون فقط على ما يعرفونه، بل يعرفون كيف يحصلون على المعرفة التي يحتاجونها. بمعنى آخر، ليس ضروريا أن تكون خبيرا في كل شيء، لكن من الضروري أن تعرف من تتعلم منه وأين تجد المعلومة. وهذا يقودنا إلى فكرة ذكية: يمكنك بناء ثروة حتى لو لم تكن الأذكى، لكن بشرط أن تعرف كيف تستخدم المعرفة المتاحة. لنأخذ مثالا بسيطا: شخص يريد النجاح في التجارة الإلكترونية، لكنه يقضي وقته في تعلم أشياء عامة لا علاقة لها بمجاله. في المقابل، شخص آخر يركز فقط على التسويق، فهم العملاء، تطوير المنتج. من تتوقع أن ينجح أسرع؟ بالطبع الشخص الثاني، لأنه اختار أن يتعلم ما يخدم هدفه مباشرة، وهذا هو جوهر المعرفة المتخصصة. لكن هناك نقطة مهمة يجب الانتباه لها: المعرفة وحدها لا تكفي. كم من شخص قرأ عشرات الكتب وشاهد مئات الدورات، لكن لم يحقق أي نتيجة؟ السبب بسيط: المعرفة بدون تطبيق لا قيمة لها. النجاح يأتي عندما تتحول المعرفة إلى عمل. لذلك يقترح هذا الفصل خطوات عملية. أولاً، حدد مجالك بوضوح، لا تشتت نفسك بين عدة اتجاهات. ثانياً، اختر مهارة أساسية، مهارة إذا أتقنتها تقربك من هدفك. ثالثاً، تعلم بعمق وليس بسطحية، ركز على الفهم والتطبيق وليس فقط جمع المعلومات. رابعاً، طبق ما تتعلمه فوراً، حتى لو كانت النتائج ضعيفة في البداية، المهم أن تبدأ. خامساً، طور نفسك باستمرار، العالم يتغير بسرعة، ومن لا يتطور يتأخر. هناك فكرة خاطئة منتشرة، وهي أن النجاح يحتاج إلى شهادات عالية، لكن الحقيقة أن السوق لا يهتم بالشهادات بقدر ما يهتم بالنتائج. يمكن لشخص بدون شهادة أن ينجح إذا كان يملك مهارة حقيقية، وفي المقابل قد يفشل شخص يحمل أعلى الشهادات إذا لم يعرف كيف يستخدم معرفته. المعرفة المتخصصة تعني أنك تصبح مرجعاً في مجالك، تعني أن الناس يبحثون عنك لأنك تقدم لهم حلاً لمشكلة لديهم. وهنا تبدأ القيمة، ومن القيمة تأتي الثروة. تذكر دائماً: لا تسأل كم أعرف، بل اسأل كيف أستخدم ما أعرف. لكن حتى مع المعرفة والعمل والتطوير، هل يمكنك أن تنجح وحدك؟ هل الطريق إلى النجاح رحلة فردية؟ في الفصل القادم سنكتشف سراً قوياً استخدمه أعظم الناجحين في العالم، سر يجعل الأفكار تكبر والفرص تتضاعف. إنه سر قوة التحالف العقلي، ماستر مايند. الفصل الخامس: قوة التحالف العقلي، ماستر مايند، السر الذي يضاعف النجاح. بعد أن تحدثنا عن الرغبة والإيمان والتلقين الذاتي والمعرفة المتخصصة، قد تظن أن النجاح رحلة فردية، أنك تحتاج فقط إلى العمل الجاد والتركيز وستصل. لكن هنا يكشف لنا نابليون هيل سراً من أقوى أسرار النجاح في كتاب فكر وازدد ثراء: لا أحد ينجح وحده.
هذا المبدأ يعرف باسم التحالف العقلي Mastermind. فما هو هذا المفهوم؟ ببساطة هو اجتماع شخصين أو أكثر بعقلية مشتركة وهدف مشترك للعمل معا بروح التعاون والدعم. لكن الأمر ليس مجرد فريق عادي. التحالف العقلي يخلق ما يشبه عقلا ثالثا، قوة فكرية جديدة ناتجة عن اتحاد العقول. عندما يعمل شخصان معا بتناغم فإن أفكارهما لا تجمع فقط بل تتضاعف، وهذا هو السر. نابليون هيل اكتشف من خلال دراسته لآلاف الناجحين أن كل شخص حقق نجاحا كبيرا كان لديه نوع من هذا التحالف، سواء كان ذلك في شكل شركاء أو مرشدين أو حتى دائرة من الأشخاص الداعمين. خذ لحظة وفكر، من هم الأشخاص الذين تقضي معظم وقتك معهم؟ هل هم أشخاص إيجابيون يدعمونك أم أشخاص يشككون فيك ويقللون من طموحك؟ الحقيقة التي قد تكون صادمة هي بيئتك تؤثر عليك أكثر مما تتخيل. إذا كنت محاطا بأشخاص سلبيين فحتى لو كنت متحمسا ستفقد طاقتك مع الوقت. أما إذا كنت محاطا بأشخاص طموحين فستجد نفسك تتطور بشكل طبيعي. التحالف العقلي لا يعني فقط أن يكون لديك أصدقاء، بل أن تختار بعناية من يدخل إلى دائرتك. الأشخاص الذين يشجعونك على النمو، يشاركونك الأفكار، يساعدونك على رؤية ما لا تراه، هم استثمار حقيقي في حياتك. لكن هناك شرط مهم جدا لنجاح هذا التحالف: الانسجام. إذا لم يكن هناك احترام وثقة وتفاهم فلن تنجح هذه العلاقة، بل قد تتحول إلى مصدر طاقة سلبية. لذلك اختر بعناية. ومن جهة أخرى لا تنتظر دائما أن تستفيد فقط، كن أنت أيضا شخصا يضيف قيمة. شارك أفكارك، ساعد الآخرين، وكن مصدر دعم، لأن التحالف الحقيقي يقوم على الأخذ والعطاء. وهناك أشكال متعددة للتحالف العقلي: شراكة في مشروع، مجموعة دعم أو تعلم، صداقة قائمة على التطوير، أو حتى متابعة أشخاص ناجحين والتعلم منهم. المهم هو أن لا تكون وحدك في رحلتك. وهناك فكرة عميقة جدا في هذا الفصل: أحيانا الشخص الآخر يرى فيك إمكانيات أنت لا تراها في نفسك، وقد تكون كلمة واحدة منه سببا في تغيير مسارك بالكامل. كم من شخص نجح لأن أحدهم آمن به في اللحظة التي شك في نفسه، وكم من شخص فشل لأنه استمع لمن قال له لن تنجح. لهذا أحرص على اختيار من تستمع إليهم، لأن الكلمات التي تسمعها تتحول إلى أفكار، ثم إلى قرارات، ثم إلى نتائج. التحالف العقلي هو بيئة تغذي النجاح، بيئة تدفعك للأمام حتى عندما تتعب. تذكر، إذا أردت أن تذهب بسرعة اذهب وحدك، لكن إذا أردت أن تذهب بعيدا فاذهب مع فريق. الآن بعد أن اكتشفنا أهم المبادئ: الرغبة، الإيمان، التلقين الذاتي، المعرفة المتخصصة والتحالف، يبقى السؤال الأهم: كيف نجمع كل هذه العناصر لنبني حياة ناجحة فعلا؟ في الجزء الأخير سنلخص الرحلة ونكشف كيف يمكن لهذه المبادئ أن تتحول إلى أسلوب حياة، أسلوب يقودك نحو النجاح الحقيقي. في النهاية، كتاب فكر وازدد ثراء ليس مجرد كلمات تقرأ، بل هو خريطة طريق، خريطة تبدأ من داخلك، من فكرة صغيرة قد تبدو عادية لكنها تحمل في طياتها القدرة على تغيير حياتك بالكامل. تعلمنا أن كل شيء يبدأ برغبة صادقة، وأن هذه الرغبة تحتاج إلى إيمان قوي، وأن الإيمان يبنى عبر التلقين الذاتي، وأن النجاح يتطلب معرفة متخصصة، وأن الطريق لا يمشى وحدك بل مع أشخاص يرفعونك للأعلى. لكن دعني أكون صريحا معك، كل هذه الأفكار لن تغير شيئا في حياتك إذا بقيت مجرد معلومات في ذهنك. الفرق الحقيقي بين شخص يشاهد هذا الفيديو وينسى وشخص يشاهده وتتغير حياته هو القرار. قرار أنك لن تبقى كما أنت، قرار أنك ستبدأ حتى لو لم تكن مستعدا 100%. اسأل نفسك الآن، ليس غدا، ليس الأسبوع القادم، الآن. ما هو الهدف الذي تريد تحقيقه؟ وما هي أول خطوة ستأخذها بعد هذا الفيديو مباشرة؟
لا تحتاج أن تكون مثالياً، لكن تحتاج أن تبدأ، لأن كل إنجاز عظيم كان في يوم من الأيام مجرد خطوة صغيرة اتخذها شخص قرر ألا يستسلم. تذكر دائماً، أنت أقرب إلى النجاح مما تظن، لكنك بحاجة أن تؤمن، أن تتحرك وأن تستمر. والآن دورك. اكتب في التعليقات ما هو الهدف الذي ستبدأ العمل عليه من اليوم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب واشترك في القناة، لأن هذه مجرد البداية. القادم سيغير طريقة تفكيرك بالكامل.